أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إنها أصدرت تعليمات للجنة القواعد بمجلس النواب. قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إنها أصدرت تعليمات للجنة القواعد بمجلس النواب قالت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إنها أصدرت تعليمات للجنة القواعد بمجلس النواب للاستعداد للمضي قدما في مساءلة الرئيس دونالد ترامب إذا لم يستقل. للاستعداد للمضي قدما في مساءلة الرئيس دونالد ترامب إذا لم يستقل. للاستعداد للمضي قدما في مساءلة الرئيس دونالد ترامب إذا لم يستقل. ونشر النواب الديمقراطيون مسودة لائحة اتهام ضد ترامب. ونشر النواب الديمقراطيون مسودة لائحة اتهام ضد ترامب. ونشر النواب الديمقراطيون مسودة لائحة اتهام ضد ترامب تنص على منعه من تولي أي منصب حكومي مستقبلا. تنص على منعه من تولي أي منصب حكومي مستقبلا. تنص على منعه من تولي أي منصب حكومي مستقبلا. وتقول إن سبب محاكمته هو تحريضه على العنف واقتحام مبنى الكونغرس. وتقول إن سبب محاكمته هو تحريضه على العنف واقتحام مبنى الكونغرس. وتقول إن سبب محاكمته هو تحريضه على العنف واقتحام مبنى الكونغرس. في المقابل قال المتحدث باسم البيت الأبيض جاد ديري إن مساءلة الرئيس دونالد ترامب في المقابل قال المتحدث باسم البيت الأبيض جاد ديري إن مساءلة الرئيس دونالد ترامب في المقابل قال المتحدث باسم البيت الأبيض جاد ديري إن مساءلة الرئيس دونالد ترامب مع بقاء 12 يوما فقط على انتهاء ولايته لن تؤدي إلا إلى زيادة حدة الانقسام في البلاد. مع بقاء 12 يوما فقط على انتهاء ولايته لن تؤدي إلا إلى زيادة حدة الانقسام في البلاد. مع بقاء 12 يوما فقط على انتهاء ولايته لن تؤدي إلا إلى زيادة حدة الانقسام في البلاد. من جهته قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن قرار محاكمة ترامب برلمانيا أمر يخص الكونغرس. من جهته قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن قرار محاكمة ترامب برلمانيا أمر يخص الكونغرس. من جهته قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن قرار محاكمة ترامب برلمانيا أمر يخص الكونغرس. وأكد أن اقتحام الكونغرس كان بتحريض من ترامب. وأكد أن اقتحام الكونغرس كان بتحريض من ترامب. وأكد أن اقتحام الكونغرس كان بتحريض من ترامب. قالت شركة تويتر إنها أوقفت الحساب الشخصي للرئيس الأمريكي دونالد ترامب نهائيا. قالت شركة تويتر إنها أوقفت الحساب الشخصي للرئيس الأمريكي دونالد ترامب نهائيا. قالت شركة تويتر إنها أوقفت الحساب الشخصي للرئيس الأمريكي دونالد ترامب نهائيا بسبب ما وصفته بخطر حدوث مزيد من التحريض على العنف. بسبب ما وصفته بخطر حدوث مزيد من التحريض على العنف. بسبب ما وصفته بخطر حدوث مزيد من التحريض على العنف. كما علق تويتر حساب حملة ترامب الانتخابية بشكل نهائي بسبب ما قال إنه انتهاك لقواعد المنصة الخاصة بنشر المحتوى. كما علق تويتر حساب حملة ترامب الانتخابية بشكل نهائي بسبب ما قال إنه انتهاك لقواعد المنصة الخاصة بنشر المحتوى.
كما علق تويتر حساب حملة ترامب الانتخابية بشكل نهائي بسبب ما قال إنه انتهاك لقواعد المنصة الخاصة بنشر المحتوى. وقد رد ترامب بسلسلة تغريدات على حسابه الرئاسي الرسمي حذفها تويتر لاحقا بالقول وقد رد ترامب بسلسلة تغريدات على حسابه الرئاسي الرسمي حذفها تويتر لاحقا بالقول وقد رد ترامب بسلسلة تغريدات على حسابه الرئاسي الرسمي حذفها تويتر لاحقا بالقول إن الشركة تمادت في منع حرية التعبير، واتهم موظفي تويتر بالتنسيق مع الديمقراطيين واليسار الراديكالي لوقف حسابه وإسكاته. إن الشركة تمادت في منع حرية التعبير، واتهم موظفي تويتر بالتنسيق مع الديمقراطيين واليسار الراديكالي لوقف حسابه وإسكاته. إن الشركة تمادت في منع حرية التعبير، واتهم موظفي تويتر بالتنسيق مع الديمقراطيين واليسار الراديكالي لوقف حسابه وإسكاته. قال مايكل كوهين المحامي السابق للرئيس الأمريكي دونالد ترامب في تغريدة على تويتر قال مايكل كوهين المحامي السابق للرئيس الأمريكي دونالد ترامب في تغريدة على تويتر قال مايكل كوهين المحامي السابق للرئيس الأمريكي دونالد ترامب في تغريدة على تويتر إنه وافق على طلب للتعاون مع وكالات حكومية متعددة لتقديم الشهادة بشأن مخالفات ترامب وعائلته. إنه وافق على طلب للتعاون مع وكالات حكومية متعددة لتقديم الشهادة بشأن مخالفات ترامب وعائلته. إنه وافق على طلب للتعاون مع وكالات حكومية متعددة لتقديم الشهادة بشأن مخالفات ترامب وعائلته. وأضاف كوهين أن سبب قيامه بذلك هو أن ترامب وعائلته حاولوا تدمير ديمقراطية أمريكا لكنهم فشلوا لحسن الحظ. وأضاف كوهين أن سبب قيامه بذلك هو أن ترامب وعائلته حاولوا تدمير ديمقراطية أمريكا لكنهم فشلوا لحسن الحظ. وأضاف كوهين أن سبب قيامه بذلك هو أن ترامب وعائلته حاولوا تدمير ديمقراطية أمريكا لكنهم فشلوا لحسن الحظ. تفقد قائد الحرس الثوري الإيراني حسين سلامي قاعدة صاروخية تابعة للقوات البحرية للحرس الثوري على السواحل الخليجية جنوبي البلاد. تفقد قائد الحرس الثوري الإيراني حسين سلامي قاعدة صاروخية تابعة للقوات البحرية للحرس الثوري على السواحل الخليجية جنوبي البلاد. تفقد قائد الحرس الثوري الإيراني حسين سلامي قاعدة صاروخية تابعة للقوات البحرية للحرس الثوري على السواحل الخليجية جنوبي البلاد. في هذه الأثناء كشفت وزارة الدفاع السعودية أن مقاتلات سعودية من طراز F-15 في هذه الأثناء كشفت وزارة الدفاع السعودية أن مقاتلات سعودية من طراز F-15 في هذه الأثناء كشفت وزارة الدفاع السعودية أن مقاتلات سعودية من طراز F-15 أجرت تمرينا مشتركا مع قذيفة استراتيجية أمريكية من طراز B-52 أجرت تمرينا مشتركا مع قذيفة استراتيجية أمريكية من طراز B-52 أجرت تمرينا مشتركا مع قذيفة استراتيجية أمريكية من طراز B-52. وأضافت وكالة الأنباء السعودية واس أن مقاتلات أمريكية من طراز F-16 شاركت أيضا في التمرين. وأضافت وكالة الأنباء السعودية واس أن مقاتلات أمريكية من طراز F-16 شاركت أيضا في التمرين. وأضافت وكالة الأنباء السعودية واس أن مقاتلات أمريكية من طراز F-16 شاركت أيضا في التمرين.
فرضت وزارة الخزانة الأمريكية عقوبات على رئيس هيئة الحشد الشعبي العراقي فالح الفياض. فرضت وزارة الخزانة الأمريكية عقوبات على رئيس هيئة الحشد الشعبي العراقي فالح الفياض. فرضت وزارة الخزانة الأمريكية عقوبات على رئيس هيئة الحشد الشعبي العراقي فالح الفياض، إذ قالت إنه على صلة بانتهاكات خطيرة لحقوق الإنسان. إذ قالت إنه على صلة بانتهاكات خطيرة لحقوق الإنسان. إذ قالت إنه على صلة بانتهاكات خطيرة لحقوق الإنسان. وقال وزير الخزانة الأمريكي ستيفن مينوتشين إن السياسيين المتحالفين مع إيران مثل فالح الفياض يشنون حملة عنيفة على الديمقراطية في العراق. وقال وزير الخزانة الأمريكي ستيفن مينوتشين إن السياسيين المتحالفين مع إيران مثل فالح الفياض يشنون حملة عنيفة على الديمقراطية في العراق. وقال وزير الخزانة الأمريكي ستيفن مينوتشين إن السياسيين المتحالفين مع إيران مثل فالح الفياض يشنون حملة عنيفة على الديمقراطية في العراق من خلال التوجيه والإشراف على قتل المتظاهرين العراقيين المسالمين. من خلال التوجيه والإشراف على قتل المتظاهرين العراقيين المسالمين. من خلال التوجيه والإشراف على قتل المتظاهرين العراقيين المسالمين. وقال رئيس هيئة الحشد الشعبي في العراق فالح الفياض إن خروج القوات الأجنبية من البلاد يمنح العراق استقلاله وسيادته. وقال رئيس هيئة الحشد الشعبي في العراق فالح الفياض إن خروج القوات الأجنبية من البلاد يمنح العراق استقلاله وسيادته. وقال رئيس هيئة الحشد الشعبي في العراق فالح الفياض إن خروج القوات الأجنبية من البلاد يمنح العراق استقلاله وسيادته. ورأى الفياض أن قرار البرلمان بشأن خروج القوات الأجنبية يشكل أول رد على مقتل قائد فيلق القدس قاسم سليماني وأبو مهدي المهندس. ورأى الفياض أن قرار البرلمان بشأن خروج القوات الأجنبية يشكل أول رد على مقتل قائد فيلق القدس قاسم سليماني وأبو مهدي المهندس. ورأى الفياض أن قرار البرلمان بشأن خروج القوات الأجنبية يشكل أول رد على مقتل قائد فيلق القدس قاسم سليماني وأبو مهدي المهندس. أفادت آخر الإحصاءات أن عدد الإصابات بفيروس كورونا ارتفع في الولايات المتحدة 294 ألفا على الأقل يوم أمس الجمعة. أفادت آخر الإحصاءات أن عدد الإصابات بفيروس كورونا ارتفع في الولايات المتحدة 294 ألفا على الأقل يوم أمس الجمعة. أفادت آخر الإحصاءات أن عدد الإصابات بفيروس كورونا ارتفع في الولايات المتحدة 294 ألفا على الأقل يوم أمس الجمعة. كما أفاد إحصاء لوكالة رويترز أن عدد الوفيات في الولايات المتحدة اقترب من 4000 على الأقل في اليوم نفسه. كما أفاد إحصاء لوكالة رويترز أن عدد الوفيات في الولايات المتحدة اقترب من 4000 على الأقل في اليوم نفسه. كما أفاد إحصاء لوكالة رويترز أن عدد الوفيات في الولايات المتحدة اقترب من 4000 على الأقل في اليوم نفسه. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء.